صورها لكم. هي الشمس مش عارفه مبيناه بقى ولا ايه؟ بصي الزر ده. ايوه بص المنظر يا حبايبي، بص المنظر. اي حاجه قاعد في ده. اه ايه ده يعني نايم ده؟ نايم؟ نايم هتدفع على واحد؟ اكلها؟ اهو بياكل. بياكل موز اهو. هيطلع بياكل موز. حدفوا له شوكولاته. مش عايز شوكولاته، عايز بياكل العظمه بتاعت اللحم. بص الشكل ده سبحان الله يعني. واحد حدف له الزرع قبل كده شربها. ده هيفتح الازاز، هيفتح الازاز. لا مش واحد قاعد اهو قاعد بيفتح الازاز. ايه بقى احنا في الشارع. مش عارف يفتح. صغيرة. هو هيصمم يفتح. احنا دلوقتي موجودين في حديقة الحيوانات. بيفتح الازازة. وده قاعد كده، ودول بصوا قاعدين ازاي. يعني صح؟ اعمل لك تليفون تاني. انت بتاكل العيش؟ مش باين. اهي مش باين. هي هتبان على فكرة في الصورة. اعمل ايدك كده. طب استنى كده، هات بص هات اللقمة. استنى كده، عايزين نطلع، خلاها تطلع بقها اهي. شايفين؟ ايه بص امسكها بايدك كده. ايوه كده، وسيبها هي تيجي ببقها. ايوه بص خليك جوه شويه كده عشان شفت شكلها. ادي توته يلا. سيبها لها بقى. يعني ثبت لها ايدك وهي هتاكلها ببقها. شفت جميله ازاي؟ انا بخاف. لا ما تخافش. بص لا ما تحدفهاش، امسكها بايدك. لا انا بخاف. لا ما تخافيش اهي. بصي ده بقى انا خلاص انا عايزه احطها. بصي امسكها بايدك كده وهي تاخدها. لا ما تخافيش اهي. بصي يا توته اهي. حمام بتشد. تعالى بتاع وقتها كده بره عشان بتعقولوا هم. بس يا عم لا ما تديلكش حاجه ولا عيش ولا اي حاجه. يا فارس عايز اصور. انا استنى بس عشان نقدر نديها لقمة ما تخافش. تعالى يا دودو. تعالى استنى. خد يا فارس. يا بابا حط عن ايدك. ممكن نصورها هي. مش تاكلها. هاكلها. حاجة امك تاكلها. ايدك لها. اهي ما تخافش.
زمان يا جدع. ايوه اشوف اكلتها، وهتاكل اللي جنبها التاني. وقعت من ايدك واكلتها. بابا يلا بابا عشان ما حدش يعمل حاجه. بص هيك. لا عادي، احنا ده عيد بقى، هما يسيبوا الناس براحتهم عشان العيد. اوعي تليفون يا تعود. يلا الله جرت وراهم. ضربت تضربوا ليه؟ علشان اكلت منها الاكل. بتعضها. يلا يا بابا. اكياس عن ايدك. عايز الاقي مش عايز. لا خدها فكرة حلوة أول ما بابا تف عليهم. يلا كان هجيب القلم بتاعي. كده انت لسه الراجل. كده بس تديها بس وراها خطير. لا سيبها هي كده. هيضربوا والله هيضرب العيال. هي هتجري ورايا هتجري ورايا. يا ده ابنها ازاي؟ هو عايز ينكشك. لا انا سنه ساعة مرة فاتت ركبوا عليها. ايوه بس دلوقتي مانعين، المره اللي فاتت كانوا قاعدين عليه. مش خايفة ازاي؟ تعالى بص هتجيلك هو هيفضل يجيب. مفيش تعالى بس هتلاقيها جاية. تعالى صورك طيب. ما تخافيش مني. بص رجليها عيني اللي قدام عاملة ازاي. عجزت يا عجزت. بص رجليها متنية ازاي اللي قدام خالص. ايوه رجلها تعبان عليها وجعانه. يعني دي مش زي التانيين اصلا. وانا مش زي دول. معوقه. دولك جامدين دولك فيها عيب خلقي. اه والله عيب خلقي في رجلها وفي. طب وهي دي ايه بقى، ناسه ولا ايه؟ دي لاما. لا اكبر من الناس. لاما اهو. بس يا حبيبي بس. هو مصمم يعذبها ليه؟ طيقها الحنان. ابو حنان